اهلا وسهلا، شو اسمك؟ المهوال مصطفى الذيب. الذيب، والنعم. الله. سولف. صديق اللي عزمته وقال لي قوز تجيب، صديق اللي عزمته وقال لي قوز تجيب. تجيب، إيه. يا وصف حمام حسب تبين ذيب. ذيب، اي ذيب. عزمنا على الفلافل، عزمنا على الفلافل، ما طلب تشريب. تشريب، إيه. وها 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 وها، حاسب بس ب3 وانا محاسب له ب20، وحاسب بس ب3 وانا محاسب له ب20. زين مصطفى، هو الذيب لو الذيبه؟ لا، هو الذيب. ايش مدريك هو ذيب مو ذيبه؟ مو انا مصطفى الذيب. ها، والذيب يعرف الذيب. إيه. زين، هو قلت لي عزمك على شنو؟ على الفلافل. على الفلافل. إيه. وانت ذيب وهو ذيب. اي. وين اكو ذيب ياكل فلافل؟ سامعين هاي ذيب ياكل فلافل؟ وسامع انت بذيب ياكل فلافل عمي؟ هاي استعارة استاذ. استعارة شنو؟ خذ راحتك حبيبي، خذ راحتك. ذيب ياكل فلافل مو صحيح. ليش بيه هو الذيب؟ مو الذيب نباتي. الذيب نباتي وياكل. شلون كان قايل لك جيب لي قوزي؟ مو قال لك؟ قال لي قوزي تجيب، كان نباتي وياكل قوزي. انت لو حظ وبخت تحكي، احنا لو نحكي حظ وبخت لو لا نحكي عم، مو هيجي؟ عمي هاي حكايتك يلا عبرنا لك اياها. شنو هم قلت لي؟ قلت لي انت حاسبت له ب20، هو بيش حاسب؟ انا حاسبت ب3. انت حاسبت ب20. انا حسبت ب20. وهو؟ ب3 حاسب. ب3. انت ايش شكلت؟ لفه فلافل؟ انا وحده كلت. وهو؟ وحده. لفتين فلافل. وين اكو لفتين فلافل ب 3000؟ شايفين عمي 3000 لفتين؟ مو شربنا شايات. حتى لو شربت شايات ما يوصلون 3000، ربع بربع. اي خذ راحتك عمي. تبو مطعم انت؟ خذ راحتك، تفضل. هو لو واحد يحكي حظه بخت، لو لا يحكي، ما يحكي، ما يصير يعني. السلام عليكم.